ان شاء الله هيك الف مبروك، ومنهني هيك اخواننا الثوار بحلب، ولانهم هيك توحدوا وساووا هيك جيش فتح. ان شاء الله هيك عبال عندنا هون بالشام وبدمشق، ان شاء الله هيك عبال انه هيك عند قادتنا انه كلهم هيك توحدوا ويسووا لنا بقى هيك جيش فتح ان شاء الله. ومنهني الامه الاسلاميه يا رب كلها بفك الحصار عن اخواننا المجاهدين بحلب. ان شاء الله الف مبروك لحلب ولثوار حلب، ان شاء الله عقبال جيش فتح بالشام. وانتصار حلب كان عيد لنا وعيد للثوره الحمد لله. الله يوحد صفوفنا مثل صفوفهم. والله المحيسني زلمه وجبهه النصره كمان ما بهون شيء. والله ان شاء الله الله بيهنيهم وعبال عنا يا رب. فك الحصار هو خطوه كثير كبيره برصيد الثوره السوريه، وان شاء الله بنتامل يا رب تحرير حلب والمرحله القادمه دمشق وانتصارنا على النظام الطاغيه ان شاء الله.